السلام عليكم، عسلامتكم ومرحبا بكم مع الشيف امين العاصمي. على بركة الله، اليوم جبت لكم بوراك بالخضره وصدر تاع الدجاج. واش نتحاجوا فيه؟ نحكموا هكذا طنجره، نديروا شوية صدر plutôt تاع الدجاج، واش ما عندكم، قسم ما عندكم. نديروا الملح ونديروا نقطعوا البصل لومات ونربع عود تاع قرفه، نديروا شوية فلفل كحل، ونديرو تاني واسمو سكنجبير، ونديرو له الكركم ولا حبيتو. عندنا تاني الطرف تاع الزبدة هيك. ما نديروش السمن وما نديروش الزيت كما قلت لكم، نديرو طرف تاع الزبدة هكذا تجي تلقى تجي بنينة مع البصل والخضرة. عندنا كركم، عندنا سكنجبير مرحي. هكذا كيما درنا كامل les épices مع البصل هذاك ودرنا الملح، نخلطو كلشي كيما راكم تشوفوا. والبصل راكم تشوفوا كيفاش راهو مقطع، نقطعوه des lumettes، نديروه على الفرن يتقلى مليح. من جهة واحدة اخرى حكمت حبه قرعه سكرفشتها وزوج حبات زروديه سكرفشتهم هكذايا كيما راكم تشوفوا. هاوليك بعد ما طاب مليح، ماشي طاب، تنطلق مليح، تقلى لنا هذاك البصل والدجاج تخلو طياب، نرمي هذيك الخضرة تاعنا اللي هي القرعة والزروديه. هيا بارطاجيونا هاد la vidéo مع احبابكم وناسكم، طلعوا لنا الفيديو وديروا لنا j'aime، commentaire. واللي حبت هاد البوراك ما عليها غير تجربو. ولا خويا العزيز اروح جيب حبه قرعه وزوج حبات زروديه وشوية تاع دجاج وانت درت بوراك يشهي. من جهة واحدة اخرى هاي ليك بعد ما طاب لنا كل شيء والحاجة تجمرت، نحو هداك الدجاج ونحو ديك الخضرة عويد تاع القرفه bien sûr نحوه، درت كلش في الشينوا هكذا كيما راك. ما عندهاش الشينوا دير كسكاس. هذاك عود تاع القرفه نحيته من بعد، هاوليك كيما راكم تشوفوا نعبزوش معاه. زدت هنايا 3 حبات فرماج مع مغرفه كبيرة تاع la crème fraîche، ونميكسي كلش، نعبزوه كامل بالمغرفه. شوفوا كيفاش رديناه، ولا رحوه في الروبو بصح نصفيوه من الماء هذاك، ما نخلوش مايه. هاوليك بعد ما تنعجن بالفرماج و la crème fraîche، نحكمو الورقة تاع الديول تاعنا كما راكم تشوفوا. هنا راني نقفل ونعمرو الورقة تاع الديول هايليك. من بعد حاجة ظاهره نقليوها في الزيت ومغرفه سمن باش تجينا la dorure. والنتيجة هايليك كما راكم تشوفوا مع هاد الطله تاع البحر نحي الغمة. ما بقى لي غير نقول لكم جربوا هاد الوصفة، ما تندموش عليها. تهلاو لي في رواحتكم، سلام.